رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والسامعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب إزالة النجاسة الحكمية، أي تطهير مواردها. قال: يجزئ في غسل النجاسات كلها ولو من كلب أو من خنزير إذا كانت على الأرض وما اتصل بها من الحيطان والأحواض والصخر غسلة واحدة تذهب بعين النجاسة ويذهب لونها وريحها، فإن لم يذهبا لم تطهر وما لم يعجز. وكذا إذا غمرت بماء المطر والسيول لعدم اعتبار النية إزالتها، وإنما اكتفي بالمرة دفعا للحرج والمشقة، لقوله صلى الله عليه وسلم: أريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء، متفق عليه. فإن كانت النجاسة ذات أجزاء متفرقة كالرمم والدم الجاف والروث واختلطت بأجزاء الأرض لم تطهر بالغسل، بل بإزالة أجزاء المكان بحيث يتيقن زوال أجزاء النجاسة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نقف اليوم مع هذا الباب اللي هو باب إزالة النجاسة، ونبدأ بتعريف النجاسة، وإن كنا قد أشرنا له في درس سابق، وقلنا أن فقهاء الحنابلة رحمهم الله يعرفون النجاسة بأنها كل عين حرم تناولها مع إمكانه، لا لحرمتها ولا لاستقذارها ولا لضررها في بدن أو عقل. عرفها بهذا صاحب المطلع البعلي رحمه الله في كتابه المطلع. قال: كل عين حرم تناولها مع إمكانه، خرج بذلك ما يمتنع تناوله، قالوا كالحجر الكبير. قال: لا لحرمتها، فيخرج ما حرم تناوله لحرمته، قالوا كصيد الحرم والإحرام، فهذا يحرم تناوله لكنه لا يوصف بأنه نجس. قال: ولا لاستقذارها، خرج بذلك ما يستقذر مع طهارته كالبزاق ونحوه، فليس بنجس ولكنه مستقذر. قال: ولا لضرر في بدن، قالوا يخرج بذلك السم، فالسم ليس بنجس ولكنه مضر، فإنه يحرم لضرره. أو في عقل، قالوا كالبنج ونحوه. ثم المصنف رحمه الله قال: باب إزالة النجاسة. قالوا: وعبر بالإزالة دون الزوال، لأن النجاسة كما ذكرنا سابقا لا يشترط فيها مزيل معين، يعني كيفية معينة لإزالتها لا، لكن لابد أن تزال بالماء. أما الكيفية فإنه مسكوت عنها. طيب، لماذا قدم باب إزالة النجاسة على باب الحيض؟ لماذا ذكر فقهاء الحنابلة باب إزالة النجاسة قبل باب الحيض؟ نعم، أيوة، أحسنت. قالوا: لأن الحيض يشتمل على أمرين، يشتمل على نجاسة وعلى حدث، ويختص بصنف واحد وهم النساء، بينما إزالة النجاسة أعم من ذلك، فهي تشمل الرجال والنساء فقدمت. والنجاسة عند الفقهاء قسمان: نجاسة معنوية ونجاسة حسية. فالنجاسة المعنوية هذه محلها القلب، كما قال الله جل وعلا: إنما المشركون نجس، أي نجاستهم نجاسة معنوية. ولذلك سيأتي المصنف رحمه الله يتكلم عن أن الآدمي طاهر، وسواء كان مسلما أو كافرا، سيذكره هنا في هذا الباب. القسم الثاني النجاسة الحسية، وهي نوعان: نجاسة الحسية نجاسة عينية ونجاسة حكمية. فالنجاسة العينية هي الأعيان التي توصف بأنها نجسة كالكلب والخنزير أكرمكم الله. وأما النجاسة الحكمية فهي التي تطرأ على محل طاهر، على بدن أو ثوب أو بقعة. ولذلك قال هنا المصنف ماذا أراد؟ أي القسمين؟ النجاسة الحكمية، ولذلك قال: أي تطهير مواردها،
يعني إزالة النجاسة نطهر مواردها، وبمعنى أن النجاسة وردت على عين طاهرة فنجستها. والنجاسات هنا نوعان سيتكلم عنها المصنف: نجاسة تكون على الأرض، ونجاسة على غير الأرض. والنجاسة التي على غير الأرض 3 أنواع: نجاسة مغلظة وهي نجاسة الكلب والخنزير، ونجاسة مخففة وهي نجاسة الغلام الذي لم يأكل الطعام، وسائر النجاسات توصف بأنها نجاسات متوسطة. فالنجاسة المغلظة كما سيذكر المصنف لا بد فيها من 7 إحداهن بالتراب. والنجاسة المخففة نجاسة الغلام يكفي فيها النضح. والنجاسة المتوسطة سائر النجاسات على المذهب تغسل كم؟ على المذهب 7 مرات. هذه إذا كانت النجاسة على غير الأرض. فإن كانت على الأرض تغسل بما يذهب بعينها سواء واحدة أو أكثر. ولذلك بدأ بهذه النجاسة التي تكون على الأرض، قال: يجزئ في غسل النجاسات كلها ولو من كلب أو خنزير إذا كانت على الأرض وما اتصل بها من الحيطان والأحواض والصخر. لاحظ هنا أنه قال ولو كانت من كلب أو خنزير، إشارة إلى وجود خلاف، بأن النجاسة إذا كانت من الكلب والخنزير وهي على الأرض فإنه لا يكفي فيها الغسل الواحدة، بل لا بد فيها من 7 مع التراب. قال: غسلة واحدة تذهب بعين النجاسة ويذهب لونها وريحها. وغسلة واحدة هنا ليس لها مفهوم بمعنى أنها يقتصر عليها، لا، المذهب يقولون لا يشترط غسلة واحدة، بل لا بد من القيد، من ذهاب العين، من ذهاب اللون والرائحة. قالوا: ولو زاد فوق 7، ولو زاد فوق 7 فلا بد أن يذهب هذا الأمر. قال: فإن لم يذهب، يعني اللون والرائحة، لم تطهر ما لم يعجز. قالوا: فإن عجز فإنه لا يضر، قياسا على النجاسة على غير الأرض. فإن عجز عن إزالتها لم يلحقه بعد ذلك ضرر. قال: وكذا إذا غمرت بماء المطر والسيول لعدم اعتبار النية لإزالتها. يقول: لو كان هناك نجاسة وغمرها المطر أو السيل وزالت بهذا الغمر الحاصل من المطر أو السيل فإنه يكفي ما دام زال لونها وزال ريحها. قال: وإنما اكتفي بالمرة دفعا للحرج والمشقة، لقوله صلى الله عليه وسلم: أريق على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء. وذكروا هنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث: أريق على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء. فائدة لغوية في السجل والذنوب والدلو. يقولون الذنوب هو الممتلئ بالماء، والسجل هو الدلو إذا كان فيه ماء، والدلو يقال إذا لم يكن فيه ماء. نعم. قال: فإن كانت النجاسة ذات أجزاء متفرقة كالرمم والدم الجاف والروث واختلطت بأجزاء الأرض، يعني النجاسة هذه صار أنها اختلطت بالأرض، فما الحكم فيها؟ قال: لم تطهر بالغسل بل بإزالة أجزاء المكان بحيث يتيقن زوال أجزاء النجاسة. يعني لا بد أن نزيل ما لحق الأرض من هذه النجاسة، فلو كان هناك تراب لحقت به النجاسة نزيل هذا التراب. شيخ الإسلام رحمه الله في شرحه العمدة ذكر أن النجاسة على الأرض تخالف النجاسة على المنقولات من وجوه: أنه لا يشترط فيها العدد ولو كانت نجاسة كلب وخنزير. ثانيا أنه لا يشترط لتطهيرها انفصال الغسل أو الغسالة عن موضع النجاسة، وسيأتينا هناك أنهم يشترطون أن ينفصل هذا الذي تغسله عن موضع النجاسة حتى تطهر. قالوا: فلو غسلها وبقي الماء وقد زالت فلا يضر. ولا يشترط تجفيف المكان، ولا يشترط تجفيف المكان. هذه ذكرها شيخ الإسلام رحمه الله في شرحه على العمدة. تفضل شيخ. قال: ويجزء في نجاسة على غيرها غير أرض 7 غسلات، إحداها أي إحدى الغسلات، والأولى أولى بتراب طهور في نجاسة كلب وخنزير وما تولد منهما أو من أحدهما، بحديث: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم
يوصل التراب إلى المحل ويستوعبه به إلا فيما يضر فيكفي مسماه. ويجزئ عن التراب أشنان ونحوه كالصابون والنخامة، ويحرم استعمال مطعوم في إزالتها. طيب، الآن يتكلم عن النجاسة النوع الثاني. طبعا ذكرنا النجاسة في الأصل قسمان، على الأرض وعلى غير الأرض. انتهينا من النجاسة التي على الأرض، وقلنا المذهب يقرر فيها أنها تكفي فيها غسلة واحدة إذا ذهبت باللون والرائحة، فإن لم يذهب اللون والرائحة بالغسلة زاد حتى تذهب. إذا كانت على غير الأرض فهذا اللي ذكرناه أنها تنقسم إلى 3 أقسام. بدأ بالقسم الأول النجاسة المغلظة، قال ويجزئ في نجاسة على غيرها أي غير الأرض كالثوب والبدن 7 غسلات، إحداها أي إحدى الغسلات، والأولى أولى بتراب طهور. لاحظ هنا أنه قال والأولى أولى، يعني الغسلة الأولى هي أولى من غيرها، أن يكون التراب في الأولى. قالوا لأن رواتها أكثر، ولأن الأولى يأتي بعدها الماء فيطهر التراب. ولكن لو ترك الأولى إلى الأخير يصح ولا ما يصح؟ يصح. قال بتراب طهور. ماذا نفهم من قوله بتراب طهور؟ أيوة، والنجس. نعم، فهم قيدوا بأن يكون التراب طهور، فهم أخرجوا التراب النجس وكذلك الطاهر اللي هو المستعمل كما ذكرنا في باب التيمم. قال في نجاسة كلب وخنزير. نجاسة كلب وخنزير، ما المقصود بنجاسته هنا؟ بول أو غائط أو ولوغ. قالوا يشمل هذه الثلاثة، سواء كانت بولا أو غائطا أو ولوغا. وما تولد منهما، تولد من إيش؟ من الكلب والخنزير أو من أحدهما، من الكلب مع غيره أو من الخنزير مع غيره. يعني لو فرض أن الخنزير تولد منه مع مثلا حمار أو مع فرس ونحوه، فهذا المقصود هنا، لأنه لما قال منهما المقصود يعني من الاثنين، أو من أحدهما يعني من أحد هذين الاثنين مع غيره. طيب، الآن لو كان الكلب كلب صيد وصاد الفريسة، فما حكم هذا اللحم الذي صاده بفمه؟ على المذهب يغسل، على المذهب يغسل 7 مرات. فهم يقولون أن نجاسة الكلب تغسل 7 مرات بغض النظر عن سواء كان كلب صيد أو غيره أو ليس كلب صيد، وسواء كانت هذه النجاسة بولا أو غائطا أو غيرهم. ثم ذكر المصنف رحمه الله قال لحديث إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7 أولاهن بالتراب. طيب، هذا في الكلب. والخنزير القياس الأولوي. نعم، القياس الأولوي. قالوا لأنه شر منه لحرمته وحرمة اقتنائه. قال ويعتبر ماء يوصل التراب إلى المحل ويستوعبه به. فيفهم من هنا أنه لا يجزئ غير الماء، ويعتبر ماء فلا بد من الماء. يوصل التراب إلى المحل ويستوعبه به. قالوا ويفهم أيضا أنه لا يكفي ذر التراب، لا يكفي أن تدر التراب هكذا على هذه النجاسة ثم تتبعه بالماء، تصب الماء عليه. قالوا لابد أن تخلط التراب بالماء. نعم. ولا يكفي غسل بعض النجاسة بالتراب. هذه الجملة يفهم منها تقرير 3 مسائل: أنه لا يكفي ولا يجزي غير الماء، لأنه قال ويعتبر ماء. قال يوصل التراب إلى المحل فلا بد من خلطه ولا يكفي ذرة، ويستوعبه به فلا يكفي أن يغسل بعضه إلا فيما يضر فيكفي مسمى. مثل ماذا؟ أيوة، أو ثوب يضره الغسل هذا، قالوا فإنه يكفي مسمى. مسمى ماذا؟ مسمى التراب. قالوا فلو كان الثوب مثلا رقيق إذا فرك فإنه يتمزق ويتقطع فإنه يكفي فيه مسماه، لأن هنا يأتينا نهي آخر اللي هو إتلاف الماء. قال ويجزئ عن التراب أشنان ونحوه كالصابون والنخالة. فهذا يجزئ عن التراب. طبعا هنا
طبعا ظاهره لما قال يجزي عن التراب سواء كان واجدا للتراب أم ليس واجدا له، يعني سواء كان التراب عنده أم ليس عنده. قالوا لماذا فرقوا؟ فقالوا يجزئ عن التراب الأشنان، وقالوا في التراب الطاهر لا يجزئ. يعني قبل قليل قال بتراب طهور، صح؟ قلنا فخرج التراب الطاهر، معناه أنه لا يجزئ. قالوا هنا يجزئ الأشنان ونحوه. لماذا أجزأوا بالأشنان ونحوه ومنعوا بالتراب الطاهر؟ لا، قالوا لأن التراب الطاهر استعمل، فاستعماله صار يضعف قوته في التطهير، بخلاف هذا. طيب، لو كانت الغسلة السابعة التي فيها الأشنان فهل تحسب؟ يقولون لو أن الغسلة السابعة التي فيها أشنان مثلا هل تحسب ضمن الغسلات؟ أيوة نعم. بعضهم قال لا تحسب الغسلة السابعة لأنها تغيرت بطاهر غير التراب، فهم يرجعون إلى ما قيدوه سابقا وذكروا، قالوا لأنها تغيرت بطاهر غير التراب. طبعا هذا وجدته على بعض الحواشي وإن كان ليس منصوصا عليه في كثير من الكتب. قال ويحرم استعمال مطعوم في إزالتها، يعني يحرم على الإنسان أن يستعمل أي مطعوم لإزالة النجاسة، لأن هذا امتهان للنعمة وإتلاف للمال وهو منهي عنه. تفضل. قال ويجزئ في نجاسة غيرهما أي غير الكلب والخنزير أو ما تولد منهما أو من أحدهما 7 غسلات بماء طهور ولو غير مباح إن أنقت، وإلا فحتى تنقي مع حت وقرص لحاجة وعصر مع إمكان كل مرة خارج الماء، فإن لم يمكن عصره فبدقه وتقليبه أو تثقيله كل غسلة حتى يذهب أكثر ما فيه من الماء، ولا يضر بقاء لون أو ريح أو هما عجزا بلا تراب، لقول ابن عمر رضي الله عنهما أمرنا بغسل الأنجاس 7، فينصرف إلى أمره صلى الله عليه وسلم قاله في المبدع وغيره. وما تنجس بغسلة يغسل عدد ما بقي بعدها مع تراب في نحو نجاسة كلب إن لم يكن استعمل، ولا يطهر متنجس. طيب، هذا القسم الثاني من أنواع النجاسة التي على غير الأرض، اللي هي النجاسة المتوسطة. قال ويجزئ في نجاسة غيرهما، يعني غير الكلب والخنزير أو ما تولد منهما أو من أحدهما. طيب، ما تولد منهما أو من أحدهما لماذا ألحق بهما، مع أن قد تكون أمه هي الخنزير وأبوه يعني غير الخنزير، لماذا ألحق بالخنزير؟ يغلب الحاضر، أي نعم. وقالوا ويلحق بأخبث الأبوين طهارة ونجاسة وحلا وحرمة. نعم. قال هنا ذكر أنه يجزي في نجاسة غيرهما أن تكون ب7 غسلات، هذا القيد الأول، أن تكون 7. ثانيا بماء طهور، هذا القيد الثاني. ثالثا الإنقاء، قال إن أنقت، يعني لابد أن تكون 7 غسلات وأن تكون بماء طهور وأن يحصل بذلك الإنقاء. قال هنا ولو غير مباح، يعني اشترطنا في الماء أن يكون طهور، لكن ما اشترطنا فيه أن يكون مباحا، لأنه من باب إزالة النجاسة فيرخص فيه. طبعا إيجاب 7 الغسلات في إزالة النجاسة من غير الكلب والخنزير هذا من المفردات، يعني المفردات الحنابلة، والجمهور يخالفونهم، وهي رواية عند الإمام أحمد أنها توصل كم لذكر الشيخ؟ 3. لماذا قالوا 3؟ قالوا لأنه جاء في الحديث إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلها في الإناء 3، وغسله اليدين 3. طبعا الحنابلة لا يقولون بهذا، أنهم يرون أن غسل اليدين إيش؟ لا، غير أنه واجب، أنه تعبدي، صح؟ أنه تعبدي، وبالتالي لا يمكن القياس فيه. لكن عند غير الحنابلة لما كان معللا بحصول النجاسة فقالوا يغسل اليدين 3 لحصول النجاسة، صحيح؟ قالوا فيلحق بها سائر النجاسات فتغسل
3. هناك رواية ثالثة عن الإمام أحمد في هذه المسألة أنها تغسل النجاسة من غير الكلب والخنزير إذا كانت على غير الأرض حتى تذهب وتكاثر بالماء دون حد وعدد. واضح؟ هذه رواية ثالثة. طبعا ذكرنا هنا المذهب أنه يقرر أنها تغسل 7 غسلات وتكون بماء طهور والإنقاء. ذكروا شرطا رابعا أيضا في الغسلات ال7 هذه، أن تكون كل غسلة خارج الماء. قالوا ما يأتي مثلا بطشت كبير فيضع الثوب فيه ويفرك 7 مرات داخل الطشت، فلو فعل هذا كم تحسب له غسلة؟ 1. فعندهم 1 فقط. قالوا لابد أن تكون ال7 الغسلات خارج الماء بحيث تعتبر كل غسلة منفصلة عن الأخرى. قال وإلا فحتى تنقي، يعني هو يقول هنا 7 غسلات، وإلا يعني إن لم تكفي 7 فحتى تنقي ولو زاد على 7 مع حت وقرص لحاجة. قالوا والحت هو الحك بطرف حجر أو عود، والقرص الدلك بأطراف الأصابع والأظفار مع صب الماء. فالحت هو الحك بطرف حجر أو عود، والقرص هو الدلك بأطراف الأصابع مع حت وقرص لحاجة. فإذا التصقت النجاسة فإنها تحتاج إلى مثل هذا. قال وعصر مع إمكان كل مرة خارج الماء. هذا اللي ذكرناه قبل قليل اللي هو القيد أن تكون خارج الماء. فإن لم يمكن عصره، يعني يقول الآن تتعامل مع النجاسة ب3 أمور. إذا كان ما يمكن عصره يعصر، إذا لم يمكن عصره فبدقه وتقليبه، مثل قالوا جلد البعير. فإذا لم يمكن فبتثقيله كل غسلة، يعني الحالة الأولى العصر، والثاني الدق والتقليب إذا كان يمكن دق وتقليبه. فإذا لم يمكن دق وتقليبه يعني شيء ثقيل جدا لا يمكن أن يقلب فيثقل. قال فيثقل في كل غسلة حتى يذهب أكثر ما فيه من الماء. قالوا وهنا لا يشترط جفاف الماء، لا نشترط أن يجف الماء، لا نشترط أن يجف الماء كله بل ذهاب أكثره. نعم، التثقيل أن يبقى مكانه. نعم، ويثقل يعني يوضع عليه مثلا حجر، يوضع عليه أخشاب كبيرة، بحيث أننا نتيقن أن لما وضعنا الماء وغسلناه وثقلناه مررنا عليه شيء، يعني قد يعني يمرر عليه مثلا خشبة طويلة ونحوها، بحيث أنه تذهب النجاسة ثم يوضع عليه ما يثقله حتى يجف أكثره. قال ولا يشترط أن يجف كلها لأنه غالبا لا يحصل هذا يعني الشيء الثقيل. قال ولا يضر بقاء لون أو ريح أو هما عجزا. قال لا يضر بقاء لون أو ريح أو هما عجزا. لما قال لون أو ريح خرج إيش؟ ففهم أن الطعم يضر، إذا بقي الطعم يضر. وذكرنا سابقا أنهم لا يقولون تتذوق تطعم، لا. قال ولا يضر بقاء لون أو ريح أو هما عجزا، يعني لا يضر إذا حصل عجزا. واستدلوا بحديث يكفيك الماء ولا يضرك أثره، وهذا في حديث من؟ أي نعم، اللي هو في الاستحاضة. صحيح، يكفيك الماء ولا يضرك أثره. ثم قال بلا تراب. هذا تابع للمسألة لما ذكر أنه يشترط 7 غسلات بماء طهور ومنقي. لا نشترط فيها 7 أن تكون فيها ترابا، لأن التراب إنما يشترط في إزالة نجاسة الكلب والخنزير. ثم ذكر الأثر هذا الوارد عن ابن عمر أمرنا بغسل الأنجاس 7. طبعا هم يستدلون بهذا ويذكرون أن أول من استدل به ابن قدامة في المغني. والحقيقة أني وجدت بعض المشايخ الذين يشرحون الروض ذكروا أنه قبل المغني استدل به أبو الخطاب صاحب الانتصار في كتابه الانتصار، وعزاه لموسى بن عقبة صاحب المغازي، لأنهم يقولون ذكره ابن قدامة في المغني دون سند، فوجد أنه قد ذكره قبل ابن قدامة أبو الخطاب متقدم. نعم، موسى بن عقبة طبع عن المغازي، صحيح، أحسنت.
طيب هل هذا الدليل استدل به الإمام أحمد؟ يقولون الإمام أحمد لم يستدل بهذا الدليل، لم يستدل بقوله أمرنا بغسل النجاسة 7. طيب بماذا استدل؟ قالوا استدل بالقياس الأولوي، فقال البول أنجس من الكلب، يقول الكلب نغسله كم؟ 7 مع التراب، والبول نجاسته أنجس من الكلب، فنقتصر على 7 فقط لأنها الحد الأدنى، ولا نجعل فيها ترابا لأن التراب مخصوص بنجاسة الكلب. فهذا هو دليل الإمام أحمد رحمه الله في 7 الغسلات هذه. قال وما تنجس بغسلة يغسل عدد ما بقي بعدها. قالوا مثل لو غسل إناء فيه نجاسة ثم صب الغسلة الأولى في إناء آخر، فيغسل كم الإناء الآخر؟ يقول وما تنجس بغسلة يغسل عدد ما بقي بعدها 6. نعم. ولو صب الثانية في إناء فيغسل 5، وهكذا مع تراب في نحو نجاسة كلب إن لم يكن استعمل. قالوا فلو كانت الغسلة الأولى وضع معها التراب وسكبت فيغسل ما بعدها بدون تراب، وإن لم يستعمل التراب إلا في الثانية مثلا غسل 5 بالتراب، ما دام التراب ما استعمل فلا بد من استعماله. واضح؟ مع تراب في نحو نجاسة كلب إن لم يكن استعمل، يعني إن لم يكن استعمل في الأولى. تفضل. قال رحمه الله ولا يطهر متنجس ولو أرضا بشمس ولا ريح ولا دلك، ولو أسفل خف أو حذاء أو ذيل امرأة، ولا صقيل بمسح. ولا يطهر متنجس باستحالة، فرماد النجاسة وغبارها وبخارها وجود جرح وصرصار كنف وكلب وقع في ملاحة صار ملحا ونحو ذلك نجس، غير الخرة إذا انقلبت بنفسها خلا أو بنقر لا لقصد تخليل، ودنها مثلها لأن نجاستها لشدتها المسكرة وقد زالت، كالماء الكثير إذا زال تغيره بنفسه، والعلقة إذا صارت حيوانا طاهرا، فإن خللت أو نقلت لقصد التخليل لم تطهر. والخل المباح أن يصب على العنب أو العصير خل قبل غليانه حتى لا يغلي، ويمنع غير خلال من إمساك الخمرة لتخلل. طيب ذكر هنا هل هناك وسيلة لإزالة النجاسة غير الماء؟ المذهب لا، ولذلك قال ولا يطهر متنجس ولو كان أرضا بشمس ولا ريح ولا دلك ولا استحالة، إلا فيما استثني في الاستحالة. ما هي أدلتهم على اقتصار التطهير على الماء؟ قالوا أن الله جل وعلا قال وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به، واستدلوا بحديث أيضا الأعرابي أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بذنوب من ماء فأريق عليه، وأيضا حديث تحته ثم تقرصه بالماء. قالوا ففي هذه الأدلة وفي هذه الأحاديث نص وتنصيص على الماء، فدل على أن الماء هو الذي يزيل النجاسة دون غيره. في رواية عن الإمام أحمد رواية أخرى وفاقا لغيره من الفقهاء أن النجاسة تزول بأي مزيل سواء ريحا أو شمسا أو دلكا، قالوا لأنها عين حكمية إذا زالت زال حكمها، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم قد أذن بإزالة النجاسة بغير الماء كما في الاستجمار بالحجر، والأمر بالماء في بعض المواضع كبول الأعرابي إنما كان لأنه أسرع في التطهير. طيب قال هنا ولا ريح ولا دلك ولو أسفل خف أو حذاء أو ذيل امرأة. لما قال أسفل خف أو حذاء أو ذيل امرأة قال ولو، دليل على أن هناك أيضا خلاف. فمن فقهاء الحنابلة الذين يرون أنه لا يزول أن النجاسة لا تزول بغير الماء، منهم من يستثني أسفل الخف والحذاء وذيل المرأة. قالوا لأنه قد ورد في بعض الأحاديث التطهير بذلك، ففي حديث أبي هريرة في السنن إذا وطئ أحدكم بنعله الأذى فإن التراب له طهور، إذا وطئ أحدكم بنعله الأذى فإن التراب له طهور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في ذيل المرأة يطهره ما بعده. قال ولا صقيل بمسح، يقول الصقيل مثل المرآة
لا تطهر بمسحها، لابد نستعمل فيها الماء. فلو جئت مثلا أخذت فاين أو منديل أو نحوه ومسحت المرآة الصقيلة هذه فإنها لا تطهر بذلك. ثم تكلم هنا عن التطهير بالاستحالة، والمذهب أنه لا يطهر شيء بالاستحالة إلا 3 أمور: الخمرة أولا، ودنها يعني وعاؤها، والعلقة. وباقي الأمور أو باقي الأشياء لا تطهر بالاستحالة. وهنا مسألة كنا أشرنا إليها، نبهني لها الشيخ جزاه الله خير في حينها، هناك في كيفية تطهير الماء القليل. ذكرنا في تطهير الماء القليل أنه يطهر بنفسه وبإضافة ماء إليه، على تقرير المذهب أنه لا يمكن تطهيره إلا بإضافة ماء إليه، ولا يطهر بنفسه لأنه لا يمكن استحالته، على تقرير المذهب في هذه القاعدة. والاستحالة سبق أن بينا معناها بأنها انقلاب العين أو انقلابها من عين إلى عين أخرى، انقلاب الشيء من عين إلى عين أخرى. طيب، ما هو الدليل على أن النجاسة لا تطهر بالاستحالة؟ قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل الجلالة، ونهى عن ألبانها. والجلالة هي التي تأكل القذر، تأكل القاذورات. قالوا ولو طهرت النجاسة بالاستحالة لما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. ظاهر وش وجه الدلالة من الجلالة؟ أيوة، يعني هي لما أكلت استحال إلى مواد أخرى. فبدأ هنا بالتفريع على هذه المسألة التي قررها أنه لا يطهر متنجس باستحالة. قال فرماد النجاسة وغبارها وبخارها ودود جرح أو ودود جرح وصراصر كنف وكلب وقع في ملاحة صار ملحا ونحو ذلك نجس. والكنف هي اللي نسميها الآن دورات المياه ونحوها. ثم قال غير الخمرة إذا انقلبت بنفسها خلا أو بنقل لا لقصد تخليل، ودنها مثلها كالماء الكثير إذا زال تغيره بنفسه، والعلقة إذا صارت حيوانا طاهرا. طبعا يفهم من هنا أولا أن الخمر هل هو طاهر أم نجس؟ الخمر نجس، وهو من الأعيان النجسة، وحكي الإجماع على ذلك، وإن كان وجد فيه مخالف، إلا أن بعض الفقهاء والباحثين المعاصرين اعتبروا المخالف فيه أو أن القول المخالف في هذه المسألة من باب الشذوذ، لأنه قد استقر الإجماع على أن الخمر نجس. وقد حكى الإجماع فقهاء المذاهب كلهم الأربعة، ليس أقصد من فقهاء المذاهب الأربعة، ليسوا فقهاء المذاهب، إنما في كل مذهب حكي الإجماع. يعني حكي الإجماع في الشافعية، عند الشافعية وعند الحنفية وعند الحنابلة وعند المالكية. واستدلوا على أنه نجس بقوله جل وعلا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان والرجس هو النجس. واستدلوا بقوله جل وعلا وسقاهم ربهم شرابا طهورا، شرابا طهورا. قالوا مفهومه أن خمر الدنيا ليس بطهور وأنه نجس. واستدلوا أيضا بالإجماع. والمذهب يسوي في نجاسة الخمر بين كونه مائعا أو جامدا، فهم يقولون الخمر نجس سواء كان مائعا مشروبا أو جامدا كالحشيشة ونحوها. وشيخ الإسلام رحمه الله حكى أيضا الإجماع على نجاسة الحشيش. قال غير الخمرة إذا انقلبت بنفسها خلا أو بنقل لا لقصد تخليل. يقول غير الخمرة هذه تستثنى فهي تطهر بالاستحالة، لكن قال إذا انقلبت بنفسها خلا أو بنقل لكن ليس بقصد التخليل. طيب هل تطهر بهذا؟ تكون طاهرة الخمرة إذا انقلبت؟ لا تطهر، يعتبرونها طاهرة ما دامت تخللت بنفسها دون أن يخللها، يعني أما لو خللها شخص فلا، إنما إذا تخللت بنفسها فإنها تطهر. قال ودنها مثلها، الدن هو الوعاء لأن نجاستها لشدتها المسكرة وقد زالت،
والعلقة إذا صارت حيوانا طاهرا. طيب لماذا هم استثنوا الخمر والعلقة؟ وهذا الدليل ذكر الموفق بن قدامة في المغني، قال لأن أصل هذين الاثنين طاهر. الخمر من أين يصنع؟ من العنب ونحوه من أشياء طاهرة، ثم ينقلب إلى أن يكون خمر فيصبح نجس، فإذا استحال رجع إلى عينه الأولى اللي هي الطهارة. قالوا ومثله العلقة. العلقة أصلها إيش أصلها؟ نطفة من المني، والمني طاهر، فالعلقة تصبح أيضا طاهرة. فهذا ذكره ابن قدامة رحمه الله في المغني، قال نحن استثنينا هذا لهذا الأمر، يعني هذا الدليل. قال فإن خللت أو نقلت لقصد التخليل لم تطهر. إن خللت قصدا أو نقلت لقصد التخليل لم تطهر. هذه الصورة الأولى لا تطهر الخمر بالتخليل في حالتين: الحالة الأولى إذا خللت، الحالة الثانية إذا خللت تخليلا محرما، وهو ما عبر عنه بقوله والخل المباح أن يصب على العنب أو العصير خل قبل غليانه حتى لا يغلي. فإذا خللت بعد غليانها، لأن قال حتى لا يغلي، فإذا خللت بعد غليانها فإن التخليل هذا لا يصح. قال ويمنع غير خلال من إمساك الخمرة لتخلل، فلو أمسكها غير الخلال فتخللت فإنه يأثم وتطهر على الصحيح من المذهب، وتطهر على الصحيح من المذهب. فيكون تخليل الخمر هنا يحصل من أحد ثلاثة: من مسلم يخللها، وغير مسلم يخللها، وخلال. يعني كلام هذا أن الذي يخلل الخمر إما أن يكون مسلما أو غير مسلم أو خلال. فإذا خللها مسلم فما الحكم؟ لا تطهر. وإذا كان غير مسلم تطهر، وكذلك لو كان خلال. خلال يعني يمتهن، هذه مهنته وهذا عمل. نعم تفضل. تفضل. شو الفرق يا شيخ بين القصد وغير القصد؟ مع أن كلها استحالة، ليش اشترطوا القصد؟ في ايش؟ قال ونقلت لقصد التخليل لم تطهر. طبعا يا شيخ الآن لو جاء شخص نقلها لقصد التخليل قالوا لا تطهر. طبعا هذه في الصورة الأولى اللي ذكرناها إذا نقلها مسلم. فإن خللت أو نقلت لقصد التخليل لم تطهر. قالوا إذا نقلها مسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الخمر تتخذ خلا قال لا. عرفت يا شيخ؟ فهنا الذي يخلل هذه الخمر قلنا إما أن يكون مسلما، فهم يقولون إذا كان الذي خللها مسلم فإنها لا تطهر إلا إذا كان خلالا امتهن هذه المهنة. فيكون الذي يخلل أحد ثلاثة: إما مسلم أو غير مسلم أو خلال. فهم يقولون إذا كان مسلم فإنها لا تطهر، وأما إن كان غير مسلم أو خلال فإنها تطهر. أحسن الله إليكم. قال أو تنجس دهن مائع أو عجين أو باطن حب أو إناء تشرب النجاسة أو سكين سقيتها لم يطهر، لأنه لا يتحقق وصول الماء إلى جميع أجزائه، وإن كان الدهن جامدا ووقعت فيه نجاسة ألقيت وما حولها والباقي طاهر، فإن اختلط ولم ينضبط حرم. قال وإن خفي موضع نجاسة في بدن أو ثوب أو بقعة ضيقة وأراد الصلاة غسل وجوبا حتى يجزم بزواله، أي زوال النجس، لأنه متيقن فلا يزول إلا بيقين الطهارة، فإن لم يعلم جهتها من الثوب غسله كله، وإن علمها في أحد كميه ولا يعرفه غسلهما، ويصلي في فضاء واسع من حيث شاء بلا تحري. يتكلم الآن عن تطهير الدهن المتنجس. قال أو تنجس دهن مائع أو عجين أو باطن حب أو إناء تشرب النجاسة أو سكين سقيتها لم يطهر. طبعا الدهن المائع قالوا لأن طبعا ذكر التعليل أظن في نهاية قال لأنه لا يتحقق وصول الماء إلى جميع أجزائه، يعني نحن لا نتحقق أن الماء وصل إلى جميع الأجزاء وبالتالي لا نحكم بالطهارة. والعجين ظاهر. أو باطن حب. باطن حب يعني تشرب النجاسة، لو كان عندك حب ووصلت النجاسة إلى باطنه فإنه لا يطهر بذلك. ولذلك قالوا أن الإمام أحمد رحمه الله سئل عن سمسم نقع في إناء فوقعت فيه فأرة فماتت،
فقال لا ينتفع منه بشيء، أليس قد ابتل من ذلك الماء؟ فمعناه أن هذا الحبل لما وصل إليه الماء اختلطت النجاسة بهذا الحبل. أو إناء تشرب النجاسة، قالوا لو كان هذا الإناء من طين، هذا الإناء من طين، ومعروف أن آنية الطين إذا أصابتها النجاسة قد تتشرب هذه النجاسة، فهذا معنى أو إناء تشرب النجاسة. أو سكين سقيتها. كيف سكين سقيت النجاسة؟ يقولون أن توضع على السكين مادة لزجة ثم توضع في النجاسة. واضح؟ يعني لو وضعت على السكين مادة لزجة بمعنى أنها تلتصق بها النجاسة، فهذا معنى سقيتها، تدهن بدواء ونحوه ثم تغمس في ماء نجس. قالوا لكن لو أحميت في النار ثم غمست في ماء نجس فهذا ليس إسقاء لها، بل إطفاء وتطهر بالغسل. يقول لم يطهر فيما سبق كله، يعني في هذه الصور كلها لا يطهر هذا المتنجس، سواء كان دهنا أو عجينا أو باطن حب أو غيره. قال وإن كان الدهن جامدا ووقعت فيه نجاسة ألقيت وما حولها والباقي طاهر. يريد أن يفرق الآن بين الدهن المائع والدهن الجامد. فالمائع لا يطهر بنجاسة مطلقة، والجامد يزال وما حوله ويطهر الباقي. والجامد قالوا هو المتماسك الذي لا تسر النجاسة إلى جميع أجزائه. طيب ما هو دليلهم في التفريق بين المائع والجامد؟ هذا حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن السمن إذا وقعت فيه فأرة فقال ألقوها وما حولها وكلوه وإن كان مائعا فلا تقربوه، وإن كان مائعا فلا تقربوه. طبعا هذا الحديث فيه مقال عند أهل العلم بالحديث، وبعضهم يقول وهو وجه في المذهب أنه لا فرق بين المائع والجامد، فإن وقعت فأرة في مائع أو جامد فإنها تلقى وما حولها ويؤكل. قالوا لأن الحديث الوارد في صحيح البخاري لم يفرق، وهو حديث ميمونة أن فأرة وقعت في سمن فقال النبي صلى الله عليه وسلم ألقوها وما حولها وكلوا. قالوا والسمن مائع ولا جامد؟ والأكثر فيه أنه خاصة إذا كانت مثل المدينة ونحوها أنه مائع، ولم تكن عندهم آنية تحفظ وتبرد ونحوه، فالأكثر أنه مائع. فقالوا أن هذا الحديث لم يفرق عموما بين المائع والجامد فيؤخذ به، والحديث الذي فرق في سنده ضعف. هذا وجه في المذهب. قال فإن اختلط، المقصود إيش؟ فإن اختلط إيش؟ أيوة الدهن وما نحوه بالنجاسة ولم ينضبط حرم، تغليبا لجانب الحظر. إذا ذكرنا قبل قليل اجتمع مبيح وحاضر غلب جانب الحظر. وإن خفي موضع نجاسة في بدن أو ثوب أو بقعة ضيقة وأراد الصلاة غسل وجوبا حتى يجزم بزواله، أي زوال النجس لأنه متيقن فلا يزول إلا بيقين. إعمال القاعدة اليقين لا يزول بالشك، فمتى خفي عليه موضع النجاسة، هذا إذا كان موضع النجاسة في مكان إيش؟ ضيق. قال فإن لم يعلم جهتها من الثوب غسله كله، يعني ما يدري النجاسة في أعلى الثوب أو في أسفله، في اليد اليمنى أو في اليسرى، فيغسله كله. وإن علمها في أحد كمين، تيقن النجاسة في أحد الكمين ليست في الثوب كله وإنما في أحد الكمين، فيغسل الكمين. قال ويصلي في فضاء واسع حيث شاء بلا تحري. هذا الأمر الثاني، إذا كان في مكان واسع فإنه لا يتحرى ويصلي في أي مكان. قالوا ويدل على ذلك حديث ابن عمر كانت الكلاب تقبل وتدبر في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكونوا يرشون شيئا من ذلك. قالوا ولأن غسله يفضي إلى الحرج والمشقة، والحرج والمشقة مرفوع. نعم تفضل. قال رحمه الله ويطهر بول وقيء غلام لم يأكل الطعام لشهوة بنضحه أي ضمه بالماء ولا يحتاج لمس وعصر، فإن أكل الطعام غسل كغائطه وكبول الأنثى والخنثى فيغسل كسائر النجاسات. قال الشافعي لم يتبين لي فرق من السنة بينهما. وذكر بعضهم أن الغلام أصله من الماء والتراب والجارية أصلها من اللحم والدم، وقد أفاده ابن ماجه في سننه وهو غريب قاله في موضع. ويعاب
الثالث من أنواع النجاسة على غير الأرض، وهي النجاسة اللي سميناها نجاسة مخففة، نجاسة الغلام الذي لم يأكل الطعام. قال ويظهر بول وقيء غلام لم يأكل الطعام لشهوة بنضحه. طبعا هنا قيود. القيد الأول أن يكون بولا ونحوه، الثاني أن يكون غلاما فتخرج من الجارية، نعم. القيد الثالث أن لا يكون قد أكل الطعام، فإذا كان قد أكل الطعام فإنه يخرج. قال لشهوة بنضحه أي غمره بالماء ولا يحتاج لمرس وعصر. ودليل ذلك حديث دليل يستدل عليه بحديثين، الحديث الأول حديث أم قيس، والحديث الثاني حديث علي رضي الله عنه، وورد أيضا من رواية أبي السمح. فحديث أم قيس أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجلسه في حجره فبال على ثوبه فدعا بماء فنضحه ولم يغسله. حديث علي رضي الله عنه عند أهل السنن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يغسل من بول الأنثى وينضح من بول الذكر. والمصنف هنا لم يذكر هذا الدليل، أظنه لم يذكر والذي قبل أيضا. قال فإن أكل الطعام يعني خرج عن القيد السابق غسل كغائطه، يعني الغائط يغسل منه، لأنه قال هنا بول أو قي. لما قال بول أو قي فهم منه أن غير البول والقي طبعا يفهم منه أمران. الأمر الأول أن القي ما حكمه؟ نجس، القي نجس. ويفهم منه أن الغائط أيضا لا يحكم له بحكم البول والقي بالنسبة لهذا الغلام الذي لم يأكل الطعام. قال وكبول الأنثى والخنثى، يعني هذه الصور كلها يغسل منها كسائر النجاسات. قال الشافعي، هو الآن يتكلم عن الحكمة والعلة، ما نستطيع نقول علة لكن نقول حكمة. ما هي الحكمة من التفريق بين بول الغلام وبول الجارية؟ يقول هناك اتجاهان، اتجاه لا يرى الفرق كما يقرره الشافعي رحمه الله، لم يتبين لي فرق من السنة بينهما. والاتجاه الثاني يرى الفرق وأن هناك حكم. قال وذكر بعضهم أن الغلام أصله من الماء والتراب، أصله من الماء والتراب، والماء والتراب طاهرا، والجارية من اللحم والدم، واللحم والدم نجس. يقول أفاده ابن ماجه في سننه وهو غريب، قاله في المبدع. طبعا ابن ماجه معلوم في السنن أنه لا يعلق، فالفائدة هذه من غير ابن ماجه، من تركماني أو أبو الحسن القطان. نعم. هذه إحدى الحكم اللي ذكرت. هناك حكم أخرى ذكرت، قالوا أن الغلام يفرح به أكثر من الجارية فيحمل كثيرا وبالتالي قد يبول فرخص فيه. وبعضهم قال أن الغلام يبول من ثقب واحد فينتشر بخلاف الجارية فرخص فيه. وبعضهم قال أن أيضا من الحكم أن بول الغلام أخف رائحة فيكفي فيه النضح بخلاف بول الجارية فرائحته أنتن فلا بد فيه من الغسل. وهذه كلها حكم يعني يذكرها الفقهاء رحمهم الله ويعني يستأنسون بها، وليس هناك دليل قائم على هذه الحكم. ثم قال ولعابهما طاهر. لعاب من؟ أيوة الاثنان طاهر. تفضل. أيوة لشهوة يعني يشتهي، معنى لشهوة هنا يعني أنه يشتهي الأكل بنفسه، لذلك قال هنا وقي غلام لم يأكل الطعام لشهوة بأن يأكله بنفسه. فأما إذا صار يأكل يشتهي الطعام ويطلبه ويشتهيه فهو يخرج من هذا الأمر. يمكن هذا نعتبر قيد رابع. أحسنت. تفضل يا شيخ. أحسن الله عليكم. قال ويعفى في غير مائع وفي غير مطعوم عن يسير دم نجس ولو حيضا أو نفاسا أو استحاضة، وعن يسير قيح وصديد من حيوان طاهر لا نجس، ولا إن كان من سبيل قبل أو دبر، واليسير ما لا يفحش في نفس كل أحد بحسبه، ويضم متفرق بثوب لا أكثر. ودم السمك وما لا نفس له سائلة كالبق والقمل، ودم الشهيد عليه وما يبقى في اللحم وعروقه ولو ظهرت حمرته الطاهر. ويعفى عن أثر
الاستجمال بمحله بعد الإبطال واستيفاء العدد. نعم. يتكلم هنا رحمه الله عن النجاسة التي يعفى عنها، وهما على كلام المصنف نجاستان أو نوعان من النجاسة. النجاسة الأولى الدم بقيود اليسير، الدم اليسير بقيوده، والثاني أثر الاستجمال بمحله، يعني كذلك أثر الاستجمال له قيود. طبعا يفهم من هذا أمور. أولا أن الدم نجس، أن الدم نجس، وهذا قول جمهور الفقهاء، وأيضا حكي الإجماع عليه. قال الله جل وعلا: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما أو لحم خنزير فإنه رجس. وأيضا الإجماع كما ذكرنا محكي على هذه المسألة. طيب، بدأ الآن المصنف رحمه الله سيتكلم عن العفو عن يسير الدم، ويقول هناك قيود. قال: ويعفى في غير مائع وفي غير مطعوم. إذن هذا القيد الأول، أن يكون يسير الدم في غير مائع ومطعوم، فمفهومه أنه إن كان في مائع أو في مطعوم فإنه لا يعفى عنه يسيرا أو كثيرا. القيد الثاني اللي هو أن يكون يسيرا، وذكرنا هذا. القيد الثالث أن يكون من حيوان طاهر، فالحيوان النجس لا يعفى عن يسيره. القيد الرابع ألا يكون من سبيل، قال: ولا إن كان من سبيل قبور أو دبر. هذه 4 قيود في العفو عن الدم: أن يكون يسيرا في غير مطعوم ولا مائع، وأيضا أن يكون من حيوان طاهر، وأن يكون من غير سبيل، يعني خارج من غير السبيل. طبعا ذكروا أن العفو عن يسير الدم إجماع من الصحابة رضي الله عنهم على ذلك. في هناك قول آخر طبعا في الخمر وفي الدم بالطهارة، لكن كما ذكرت لكم سابقا أن بعض من درس هذه المسألة رأى أن القول بطهارة الدم أو بطهارة الخمر أنه شاذ، وإن قال به فقهاء كبار رحمهم الله لهم اعتبارهم ولهم سبقهم في العلم والفضل. قال: وعن يسير قيح وصديد. فيفهم منه أن القيح والصديد أيضا نجس من حيوان طاهر. ما هو الحيوان الطاهر؟ طبعا سيذكر بعد قليل يعني أعيان من الحيوانات الطاهرة، لكن هي مردها إلى 3: ما يباح أكله، والثاني الهرة ومثلها وما دونها في الخلقة، والثالث الحشرات المتولدة من طاهر. الحشرات المتولدة من طاهر. والآدمي. نعم. قال: ولا إن كان من سبيل قبر أو دبر. فأما ما كان من سبيل قبر أو دبر فإنه لا يعفى عن يسيره. هل له استثناء هذا؟ يستثنى منه الحيض والنفاس والاستحاضة، لما جاء في حديث عائشة رضي الله عنها: ما كان لإحدانا إلا ثوب واحد تحيض فيه، فإذا أصابه شيء من دم قالت بريقها فقصعته بظفرها. ثم بين ضابط اليسير. ما هو ضابط اليسير؟ قال: ما لا يفحش في نفس كل أحد بحسبه، لأنه ذكر هناك ضابط الكثير وهو ما فحش في نفس كل إنسان بحسبه، فاليسير ما لا يفحش. قال: ويضم متفرق بثوب لا أكثر. يعني لو كان عنده ثوب واحد وفي أعلى الثوب دم يسير وفي أسفله دم يسير وفي طرفه دم يسير، فيضم هذا اليسير مع بعضه إذا كان في ثوب واحد، وينظر، فإذا اجتمع من هذا اليسير كثير، إذا جمع النقطة هذه مع هذه مع هذه صارت كثيرة، حكم بأنه كثير. وإذا كانت مع جمعها لا تزال يسيرة فإنها تبقى يسيرة. ويفهم من قوله بثوب واحد أن هذا اليسير لو كان في ثياب متفرقة فلا يضم، لو كان في الشماغ مثلا وفي الثوب وفي الطاقية ونحوها، فكل واحد له حكمه مستقل. يتكلم الآن عن أنواع من الدماء الطاهرة، دماء طاهرة ليست نجسة. ودم السمك طاهر. قالوا والدليل على أنه طاهر أنه لا يتوقف إباحته على إراقته بالذبح، يعني لا يحتاج أن تذبح السمك. ثانيا ما لا نفس له سائلة. ما لا نفس له سائلة يعني ما لا دم له سائل. قالوا كالبق والقمل ونحوه.
ثالثا دم الشهيد عليه، قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بشهداء أحد أن يدفنوا بدمائهم، وقوله دم الشهيد عليه يعني ما لم ينفصل عنه. والرابع ما يبقى في اللحم وعروقه ولو ظهرت حمرته، لأنهم يقولون الدم المسفوح إذا ذبحت الذبيحة هذا الدم المسفوح، فأما الذي في العروق ونحوه فمثلا وأنت تسلخ الذبيحة وأنت تطبخها خرج عليك دم منها فهذا دم العروق لا يعتبر نجسا. ولذلك قال ولو ظهرت حمرته، يعني لو طبخت اللحم وظهر لك يعني أن الماء أصبح أحمر من كثرة الدم فإنه لا يضر. النوع الثاني مما يعفى عنه اللي هو أثر الاستجمار، ذكر له 3 قيود: أن يكون بمحله، وأن يكون بعد الإنقاء، واستيفاء العدد. طبعا أيضا ابن قدامة رحمه الله في المغني حكى الإجماع على أن أثر الاستجمار بمحله معفو عنه. طبعا معنى بمحله يعني لم ينتشر، لأن ذكرنا سابقا في باب الاستجمار أن من شرط الاستجمار ألا يتعدى موضع العادة، فإذا انتشر وتعدى فإنه لا يصح فيه الاستجمار ولا بد فيه من الماء، لأن النجاسة انتقلت من مكانها فلا بد من إزالتها بالماء. بعد الإنقاء، وما هو ضابط الإنقاء بالاستجمار؟ أن يبقى أثر لا يزيله إلا الماء. واستيفاء العدد كم يشترط؟ 3 مسحات. نعم تفضل. قال رحمه الله: ولا ينجس الآدمي بالموت حديث المؤمن لا ينجس، متفق عليه. وما لا نفس أي دم له سائلة كالبق والعقرب وهو متولد من طاهر لا ينجس بالموت بريا كان أو بحريا، فلا ينجس الماء اليسير بموته ما فيه. وبول ما يؤكل لحمه وروثه ومنيه طاهر، لأنه صلى الله عليه وسلم أمر العرانيين أن يلحقوا به بالصدقة فيشربوا من أبوالها وألبانها. والنجس لا يباح شربه، ولو أبيح للضرورة لأمرهم بغسل أثره إذا أرادوا الصلاة. ومني الآدمي طاهر لقول عائشة رضي الله عنها: كنت أفرك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يذهب فيصلي به، متفق عليه. فعلى هذا يستحب فرك يابسه وغسل رطبه. ورطوبة فرج المرأة وهو مسلك الذكر طاهرة كالعرق والريق والمخاط والبلغم والوزرق وما سال من الفم وقت النوم. وسؤر الهر وما دونها في الخلقة طاهر غير مكروه غير دجاجة مخلاة. والسؤر بضم السين مهموزة بقية طعام الحيوان وشرابه. والهر القط، وإن أكل هو أو طفل ونحوهما نجاسة ثم شرب ولو قبل أن يغيب من ماء لم يؤثر بعموم البلوى، لا عن نجاسة بيدها أو رجلها. ولو وقع ما ينضم دبره في ماء ثم خرج حيا لم يؤثر. نعم. المصنف هنا سيتكلم عن أنواع من الطاهرات. طبعا لما تكلمنا عن الدماء يمكن أن نقسم الدماء إلى 3 أنواع قليل. دماء طاهرة ذكرنا لها صور، ودم النجس لا يعفى عن يسيره ولا كثيره، ودم النجس يعفى عن يسيره. فالدماء لا تخرج من هذه الصور ال3: إما دماء طاهرة أو دماء نجسة لا يعفى عن كثير فيها ولا يسير. والنوع الثالث دم نجس يعفى عن يسيره، وما تضمن القيود ال4 التي ذكرت. الأنواع الطاهرة بدأ بالآدمي، قال ولا ينجس الآدمي بالموت. لما قال الآدمي دل على أنه يشمل المسلم والكافر. طيب الحديث اللي استدل به يقتصر على المؤمن، لحديث المؤمن لا ينجس، فلماذا أدخلوا الكافر؟ أيوة، وقالوا أن هذا ليس من باب الحصر أو من باب القيد المؤمن، إنما هو من باب يعني هذا لا مفهوم له، قيد لا مفهوم له، والكافر ملحق بالمؤمن. طبعا حكي الإجماع على طهارة بدن النبي صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء. النوع الثاني من أنواع الطاهرات ما لا نفس له سائلة، وذكرنا ما لا نفس له يعني ما لا دم له سائل. قال كالبق والعقرب وهو متولد من طاهر. هذا قيد مهم، يعني لابد أن يكون هذا متولد من طاهر. فلو كانت الصراصر مثل صراصر الحش الحمام ونحوه متولدة من إيش؟ أو البيارة كرمكم الله من نجاسة، هذه نجاسة. لذلك لما قال متولد من طاهر يعني لابد أن يكون هذا متولد من طاهر. طبعا ذكروا أمثلة كثيرة غير البق والعقرب: الذباب والبراغيث والنحل والنمل ونحوه. طيب الوزغ
نعم يقول النجس لأن له دم سائل. قال لا ينجس بالموت بريا كان أو بحريا، فلا ينجس الماء اليسير بموته ما فيه. واستدلوا على ذلك بحديث إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه، وفي رواية فليمقله فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر دواء. وابن المنذر رحمه الله حكى الإجماع على ذلك أن ما لا نفس له سائلة فإنه طاهر. النوع الثالث من الأنواع الطاهرة قال بول ما يؤكل لحمه وروثه ومنيه، يقولون وعرقه وريقه أيضا، لأنه صلى الله عليه وسلم أمر العرنيين أن يلحقوا بإبل الصدقة فيشربوا من أبوالها وألبانها. قالوا والنجس لا يباح شربه، يعني هذا وجه الاستدلال، لو كانت نجسة لم يباح شرب بولها. ولو أبيح للضرورة، يعني كان يقول هذا اعتراض، لو اعترض علينا معترض فقال إنما أبيح هذا للضرورة، فيجاب عنه بأنه لو أبيح للضرورة فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان سيأمرهم بغسل أثره إذا أرادوا الصلاة، فدل على أنه لم يبح للضرورة وإنما أبيح ابتداء. واضح؟ يعني هذا اعتراض وإجابة. ويستدل أيضا بأن النبي صلى الله عليه وسلم رخص أن يصلى في مرابض الغنم، أيضا في مرابض الغنم. وذكر شيخ الإسلام أن القول بنجاسة فضلات مأكول اللحم قول محدث لم يذهب إليه أحد من الصحابة. النوع الرابع من الأعيان الطاهرة مني الآدمي طاهر، لقول عائشة رضي الله عنها كنت أفرك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يذهب فيصلي به، ولو كان نجسا لاحتاج إلى الماء، فلما كان يفرك بالظفر ونحوه دل على أنه طاهر. قال فعلى هذا، يعني على القول بأنه طاهر، يستحب فرك يابسه وغسل رطبه. يستحب أن، يعني لو كان وقع على ثوب الإنسان مني ولم يفرك، هل يعتبر وقعت عليه نجاسة؟ نقول لا. فلذلك قال يستحب، إنما القول في الاستحباب، يستحب أن يغسل الرطب وأن يفرك اليابس.